اللحم محمر في الكوكيطه بلا قطرة تاع ماء، ويجيك طري الزبدة مهما كان اللحم تاعك عاصي. donc تانيك انا المرقه جاتني كحلة هكا شوية، شفتوا la couleur تاعها كيفاش يجا. قولوا لي في ال commentaire قبل ما تكملوا الفيديو علاش جاني كيما هكا. اروحي نعطيك الوصفة. جيبي les tranches تاع اللحم تاعك، كاين اللي يبغي les morceaux اللي يجوا هكا في ال gigot، وانت ديري les morceaux تاع اللحم اللي يكونوا عندك، c'est pas grave. ديري معاهم مغرف تاع الزبدة ونخلو هذاك اللحم غطيه هكا بالبلع وخليه يتقلى غير تمتم. بعديها جيبي لنا حبه تاع بصل تكون كبيرة ولا زوج صغار، قطعيهم، تبغي عشوائي تبغي تقطعيهم عرف عرف عادي، نحطوهم يتقلاو غير شوية معاه، ونجو نتبلوه فلفل اسود، السكنجبير، الزعفران والقرفه. هو يبغي القرفه عود، انا ما عنديش يدة الغبرة. ونديروا الملح، mais ما تكثروش الملح، ديروا غير كمية قليله، هذا ما كان. وبلعي ال cocotte-minute تاعك حوالي 40 دقيقة على نار متوسطه، يكون طابلك هذاك اللحم تاعك. انا رافقتها مع الفريت، انتم رافقوه مع اللي تبغوا، تبغوا روز، تبغوا غير سلطة، تبغوا، المهم جربوا الوصفة راح تجيكم بزاف بزاف بزاف. هذا اللحم المحمر تاع ناس الغرب نديروه بهذه الطريقة تاعنا.